Hi, that's me, Wael Hamadeh, Lebanese mountaineer living in UAE since 95. I really believe that I can bring the positive impact to your institute from day one I joined. I love to join a creative agency or institute where I can put my skills in a good use and apply my own entrepreneur principles to reach better quality and futuristic aims. Soul، روحك بتاخذ اسم او بتاخذ صفات من وراء عملك، من وراء شغلك. صحيح. كانه spiritually ولا كانه حرفي ولا كانه مهني. المدرسة يلي اخترتها او بلكي اخترتك، ما بعرف، حسب الخبرة يلي والمسيرة. بما اني انا راقص فولكلوري وعندي background فولكلور، طورت group من الفلاحين يلي هن بيعالجوا كل المشاكل بحياتنا، بس بطريقة سورياليه. هن بي بي بيسقوا الشجر، وهن بيطيروا، وهن بس كل رسالتهم هي positive، سلام، محبة، تراث، تقاليد، culture. بحطهم، بجسدهم باي لوحة مشان يخدموا رسائل اجتماعية. نحن اذا انت حددتي حالك بال family الك، you don't spread energy. وال energy هي by giving. اذا انت اعطيتي اي شيء بالحياة لشخص، okay، هذا الشخص بينقلها طاقة ايجابية، بس اذا خليتيها لنفسك ما حدا بيعرف عنها. وخصوصي عندنا قصة ال social media. ال social media بتختلف جملتك بين تكون positive او بين تكون غير positive.